السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله غادا نمشي للمول ونديكم معايا. شوفوا لي هذا فيه Morocco هنا كيف كتلاحظوا، ورايه المغرب، ولدي مسميه جمال. جيت للمول، بغيت ناخذ شي حوايج خاصيني لانه ان شاء الله غادا نسافروا، بغيت نوجد الباليزه ديالي. عرفتي حتى خرجت وانا نحس كاين شوية البرد وانا لابسه هاد الجاكيطه هادي، سبحان الله الجو كيتقلب. بغيت نعاود لكم سبحان الله واحد القصة على هاد المول هذا. فاش عاد جيت امريكا اول مرة كان جابني راجلي لهاد المول هذا، و كنت دخلت لهاد الجهة وكان عجبني، ومع كاين في هاد البلاصة هادي كاينه حتى ايكيا، كاين Costco، مشينا بلايص مختلفة، كاين كاع كلشي مجموع بلاصة وحده. عجبتني وانا نقول، قلت راجلي قلت ليه كنتمنى نهار نتحول نسكن حدا هاد المول هذا باش نبقى نمشي ليه ديما. ايوا سبحان الله دازت الاعوام سكنت نيت قريبه لهاد المول، قريب ليا بزاف. والمضحك هو انه كنجي ليه واقيلا مرة ماشي كنجي ليه كندور شي حاجة، كنجي كنقضي غراتي ونخرج، ما كندورش فيها اصلا. انا من النوع اللي ما كيعجبنيش نبقى ندور في المول بزاف. ايوا داك الوقيته كان كيسحب ليا صافي عاد نسكن حداه، غنبقى ساكنة فيه. ايوا المشاغل ديال الحياة صافي لقيت راسي ما عنديش الوقت ندور في المول. بحال هذا خاص باللبس ديال ال nurses، على الالوان على الاشكال. المهم دابا جيت لي حتى حاول ما جيت بكري. هو شوف هاد البلاصة ديال اللبس الهندي، واو شوف داكشي غزال، عشاق اللبس الهندية، واو فني. ما عرفتش بغيت نبقى نصور ولا لا، نصور. خديت الاذن باش نصور. شوفوا ما شاء الله اللبيسات كي دايرين top، هادو ديال العريسات، شوفوا ال designs اللي فيهم، شوفوا فنين حتى هما ديال المناسبات هادو. وشوفوا هذيك ديالها من اللور كي داير، واعرة ديال العريسات باينة. وهادو حتى هما شنواص. It's Pakistani clothes, right? It's Afghani, especially I'm from Afghanistan. Oh, Afghani. We have everything. Oh, it's very beautiful. I love it. In our Afghani book. Potomac Mall. This is Afghani, right? Yes. Yeah, that's Afghani. Oh, beautiful. سيوفا شرارة، هادي كيقولها شرارة اللي كتكون بالصاية والفوقانية ديالها كيقولوا لي شرارة، واللي كيكون بالسروال كيقولوا لي شلوار. كاين هنايا Marshall HomeGoods، كتقدروا تدخلوا من جهة اخرى. هاد المول بالزوين كتقدروا لا بغيتو تجيو غير مثلا من هاد البلاصة معينة كتجيو ليها نيشان، يعني كيجي مفرق. هنا ديال المجوهرات، شحال زوينة ملي حتى بعد ما كنجي لي كيكون عامر، كنعرفش ندور على خاطري. ما نقدرش نصور. JCPenney ها هي مقابله مع Marshall. انا اليوم درت l'adresse ديال Victoria's Secret، هي اللي كنت بغيت نجي ليها، بغيت نشوف واش عندهم travel، ناخذ داكشي ديال travel يعني. هي وحده اخرى هذه ديال الملابس اليوم ديال الهنود. طلبت الاذن باش نصور. شوفوا حتى هما. Is it Pakistani? This is both Indian and Pakistani. Indian and Pakistani, yes. You can tag us in Begum Bazaar or TikTok shop if you want. Oh. If you want, you can tag us also. Okay. It's up to you. Yes, you can give me your card and I Sure, can I tag will. it. Yes. Yeah. شوفوا مجوهرات واللباسي، هادو اللباسي عندهم more يعني ماشي مشارجين بزاف، حتى ديال ال daily. المهم الا متبعاني شي وحده كيعجبوها الملابس الهنديه. شوفوا هادو كساوي طوال هما زوينين، هادو المجوهرات ديالهم، هادو سبيبات ديالهم. عندي واحد صاحبتي هنديه تشوف هادشي تحماق عليه. ها هي الكارت ديالهم. I think هادو ديال travel size، نصورهم. عندهم هادشي ديال الكريمات وديال الروايح، صراحة كيكونوا زوينين هادو ديالهم. الكريمات اللي كدهني بهم الجسم ديالك من بعد ال shower كيخليو واحد الريحة زوينة بزاف، وحتى الروايح تاعهم يعني زوينين. دايرين buy two get one for free. بغيت ناخذ هادو ديال travel size، ناخذ باش كبار كيجيو زوينين هكا ملي كتكوني كتسافري كديهم معاك. حرص ما بين هادو، عجبتني هادو، هادي عجبتني تيس، هادي الريحة ديالتها واعرة، هادي Very Sexy Scarlet، وهادي Very Sexy Night، هادي Very Sexy Euphoric، وهادي Tease. حيرة ما بين هادي عندنا فتحة عجبتني، هادو بجوج عجبوني. هادي ورتني هاد الجوج لحساب travel، وكاينه وحده اخرى تما، ولكن هادي اللي عجبتني لان في هذاك الكريمة تا هي شحال فيها 75 ميلي، يعني تقدري تسافري بها. فيها scrub وفيها body lotion وفيها الكريم وفيها حتى هاد ال mist. في الاول ورتني هادي عجبتني ريحتها، ومن بعد شفت قلبت لقات هادي، عرفتي واحد الريحة فيها بحال ال fruit. دابا حيره انا من النوع اللي عطيتيني جوج خيارات كنحير، ما كنبقاش عارفه كنقدر نعزلهم بجوج ولا نغليهم بجوج. دايرين get two get one for free، كنفكر واش ناخذ منهم تبقى في الدار ولا بلاش لانهم تقاداو ليا. Mission accomplished. For rainbow. Maybe clearance. في كساوي صيفيين، يكون هذا شي store كما ديال شي حدينا طريقة واقيلا بالالوان. شوف كسيوات زوين هادي سوبر كار. صارت هادي بغيت نمشي نجربها الصنعة حيت في البلاصة فين كيجربو صافي باش نلبس هاد الخيط نمشي للدار ونلبسها. جاتني مزيان ما جاتنيش ماشي مشكل. من حدا هاد store وبان لي interesting نصور لكم، ومشيت طلبت الاذن من مولاه بان لي عربي فنيت نصور لكم. باش اصلا انا ملي شفت هكا عرفت غيكون عربي. شوفوا ما شاء الله عنده هاد الديكورات هنا ديال الحيط غزالين، ديكورات فنين شو ديال الزينة، فيهم ايات قرانية، فيهم ديزاينات ديال الكعبة ديال المسجد زوينين، وكاينين هذاك الديكورات تما النسر النمر، وعاد كاين هنا ال fauteuil. هاد ال fauteuil هذا الشكل ديالو عربي، design عربي، وعاد كاينين les simples. حاليا هاد ال style هذا هو اللي دارج، هاد الثوب هذا كاين عندهم في ال gris وعندهم في الكحل. بلا خديت ال version الصغيرة ديالهم، رجعت خديت الكبار. ملي كتخسري اكثر من $100 كيعطيوك one bag for free. قبيلة عديت الكحله ودابا ما قلتليش بغيت تهزي، قلت لها انا ال pink غنمشي مع ال pink، ولكن بانت ليا very pink very pink، صافي قلت لها عطيني وحده اخرى كحلة. هي ال rose عن قرب، design فيها زوين، ولكن عرفتي rose بزاف، بجهتها في ال rose ديالها. جيت للمول من الجهة الاخرى لانه جاني صعيب نبقى ندور فيه كامل. خرجت درت ال GPS باش جاتني البلاصة الاخرى فين باغا نمشي. قبيلة دخلت يا اما من هن يا اما من هن، كنت غادا من هنا. المهم ما بانش لينا Victoria's Secret، كانت هنا، دزت لهن، مشيت هن، مشيت هن، وصلت لهنا. انا باغا نجي شي بلاصة هنا نجي ل Michael Kors. شفت في اللائحة هنا ما بانتش ليا، صافي وانا نقول لا لا بلاتي عندك ندوخ. رجعت لبلاصتي وشديت، جابني طوموبيله من هنا، درت على Costco هن وجيت هنا وقفت هنا البلاصة الرئيسية ديال المول. في الحقيقة الواحد من احسن يجي البلاصة الرئيسية ديال المول كنظن، ما عرفتش. المهم هنا فين كاين واقيلا بلاصة ديال الماكلة كلشي. فينك يا Michael Kors؟ جابني ال GPS هنا على قبل Michael Kors، فينك؟ Victoria's Secret عندها واجهه هنا، وكاينه كاينه هنا وكاينه داخل عاوتاني تما. عرفتي هادي ما تفهمتش ليا. okay اخيرا لقيتو. اول مرة نجري في هذا المول فما لقيتوش الا بشكل انفس. ناخد sac اللي كيكون خفيف في الخرجه، السفر والخرجه وكل شيء، دار فيه غير التليفون وشي حوايج خفاف. اللي هذا حتى هذا تكون فيه السمطه طويلة لداخل. هذا بيت اللون اللي يجيني مع كل شيء، ماشي خفيف. هذا كتر party، كتر ثقيل شوية. 99 دولار، هذا 99 دولار، والاول اللي وريت لكم هو 99 دولار. هذا كيجا لكن ماشي عملي، ولا ناخذ واحد كبير حسن. 159 دولار، ماشي طوال هادو اقصر. 119 دولار، وهادو اللي كيتلبس بحال السمطة 99 دولار. الهزة ديال اليد 129 دولار. حتى هادو السمطة ديالتهم عريضة، حتى هما فيهم صدام، 129 دولار. باش ديالهم هاد It'll be your name, your first name, your first name, your ماشي واعرة ولكن هادية بزاف. ناخدها وندمت، وخفت ما ناخدهاش وندم. تمت العملية بنجاح. جيت مع 10:30 ودابا 4. حسيت حيت ما كان باش نجي المولات لانهم كيجهدوك، كيضيعوا لك الوقت على الشحت. الحمد لله بابا كان في الدار، عيطت ليه باش يدير لي pick up للدراري، otherwise راه ما كنتش غادي نقدر نكمل. في اخر محطة غنجي نشوف ناكل شي حاجة لانني سخفت بالجوع، وناخذ لولادي ندي ليهم باش حتى هما يتغداو لانني ما وجدت لهم والو، ضليت على برا. كنت ديك المرة جيت واحد البلاصة هنا ديال الشاورما، ما عرفتش باقا ولا لا، راها شاورما تاكو راه كاينه، وكانت عجبتني، فنمشي ليها نيشان ناخذ منها عاوتاني. كيكون عندهم تاكوس والشاورما كتقادي على حسب شنو بغيتي. Classic chicken شاورما 12.99، classic beef شاورما 13.95، وعندهم حتى فلافل. المهم حلال، المهم اهم حاجة حلال. The chicken will come with the garlic sauce, pickles and fries inside. Okay. عطاني بطاطس، نزلت ربعه ديال الدجاج وجوج ديال ال gyro لان ديال ال beef ما كايناش عنده، ما بقاش عنده ديال ال beef. كما شفتوا في الاول ديال الفيديو، كنت مشيت ل Victoria's Secret. المهم تقديت شي حوايج عجبوني، كانوا دايرين ال offer ديال buy two get one for free. المهم انا حتى خرجت وفكرت غادا ناخذ روايح كادوات، روايح كادوات، ورجعت على قبل غادا ناخذ الروايح. déjà كنت عزلت واحد ديك الروايح الصغار اللي خديت ليا انا، كانوا عجبوني، قلت غنرجع ناخذهم. وعزلت ثلاثة الريحات اللي هما ثلاثه. خديت هادي وخديت هادي وخديت هادي، ثلاثة ديال الروايح. انا فاش دخلت نعاد رجعت ليهم صافي، انا في واحد الطبع، الحاجة اللي كنت باغاها كنمشي ليها نيشان، ما كنبقاش نشوف الثمن ونركز مع الثمن. صافي انا هذيك بغيتها، صافي بغيتها، خديت ثلاثه. ديري ال deal ديال two buy two get one for free، فخديت ثلاثة تجيني وحده فيهم free. المهم مشيت للكاشير غنخلص. المهم هذيك اللي كانت كنخلص عندها بانت ليها distracted مع التصوير، كنت كنصور، كنظن داكشي دات لي واحد اللعيبه. المهم طلبات لي ال total، انا داك ال total جاني ما ديت ما جبت، جاني غريب، ولكن في نفس الوقت ما ديت ما جبت. صافي هزيت تميت غادا كنقول عندك تكون ما دارت لي شي لعيبه، قلت ماشي ما كنظنش، ما يمكنش. البارح قلت هذوك الروايح فراكيكا زوينين، كنت نمشي نزيد منهم، ندير نستغل نيت هذاك buy two get one for free. نوض نشوف الثمن، ملي شفت الثمن نلقى ماشي الثمن ديال buy two get one for free، وانا خديت غير ثلاثة وبحال حاسبه لي اكثر. مشيت شفت ال reçu كنلقاها وما دايرش ليا ال discount في هذوك ثلاثة بهم. مشيت شفت ال reçu ديال ال sac الاخر، لا زعما كان هذاك ال order الاخر اللي عندي في ال sac الاخر. جمعت داكشي، شفت كيفاش كيحسبوا ال discount في buy 2 get 1 for free. جمعت داكشي لقيتو هو هذاك، جيت لهذيك لقى مسكانيه لي 4 وانا خايده غير 3 وما مديرش ليا ال discount. فقررت غدا الصباح غادا نصبح عليهم. هادشي اليوم دابا باقا ما ندخلش، غنمشي عندهم غادا كنقول غادا نرجع هادشي كامل. كاين عندهم واحد Victoria's Secret كاين هنايا واحدة اخرى غنمشي ليها. المهم غنوريهم نشوف شنو غادي يديروا معايا. المهم الا قالوا لي شي حاجة غنقول لهم شوفوا الكاميرات. وحاجه اخرى علاش رجعت اصلا، انا كنت عواله غادا نرجع وعاد كنفكر نرجع، داكشي انا قلت ماذا نرجع ندخل ناخذ نزيد من الريحة. نرجع على قبل Michael Kors ال sac اللي خديت، نوريكم هذا ال sac اللي خديت هو هذا. خديت هاد السويق هذا، خديتو بهاد اللوينات. تخيلوا فاش كنت خارجه من المول تميت شهري جاية وما عنديش كيفاش ندير شي حاجة، نقول انا هاد اللون راه عندي، هاد اللون ديال هاد ال sac راه عندي، ها هو عندي في Calvin Klein، نفس الالوان، يعني نفس فيها ال print فيها، واخا يعني Calvin Klein ماشي مايكل يعني brand اخرى، ولكن نفس style، نفس style حتى هي. هذه خديتها كنقول او شنو درت ميتاج، قلت صافي انا ندوز واحد اليومين وغادا نرجع نبدلو، يعني قررت قلت غادا نرجع غادا نبدلو. كشاش انا عواله غادا نرجع للمول، فنمشي بعدا نفك حريره Victoria's Secret هي الاولى، نمشي نشوف شنو غادي يديروا معايا، وعاد نمشي نشوف هذاك ال sac نبدلو. غالبا غادا نبدلو، كنفكر ما بين واحد لواحد كنبان لي بالذهبي على حسب الكالا اللي غنمشي ليها، وواحد بان ليا بالالوان بيج. ف غنشوف شنو غادي ندير، خليكم. déjà هضرت معاهم قالوا لي لاحظوا المشكل، قالوا لي ما عرفناش علاش normalement automatiquement خصها دوز discount، فقالوا we can fix it. قلت لهم شوفوا انا déjà باغا نزيد الريحة وبغيت نبدل شي وحده من هادوك، لانه المرة اللي فاتت فاش بديت كنجرب وكنخلط، فملي مشيت لقيت شي وحدين عجبوني اكثر من شي وحدين، وراجلي تا هو قال لي بدلي شي وحدين ما عجبوش تا هو. فقلت اش غندير هاد المرة، يعني déjà رشيت على كلشي وحطيت فوق منه القرعة ديال ال test اللي كنتيستيو بها. المرة اللي فاتت خديت من هادو ديال Very Sexy، خديت هادي وهادي والاخرى اللي اللور. المهم كاينه Very Sexy Scarlet، وكاينه هادي Euphoric، وكاينه Night، وكاينه هاديك ما عرفت شنو مكتوب فيها هذيك اللي اللور. وهنايا Tease حتى هي يا خديت منها هادي. وكاينين هادو ديال هاد الماركة Victoria's Secret Bombshell، تا هما مختلفين. وكاينه هادي Bare. انا دابا غادا نجرب بالوحدة بالوحده، خليتهم دابا تي بردو وغنبقى نشوف بيناتهم ونعزل اللي غتعجبني انا اكثر. نهاية ال competition، شكون اللي ربح؟ Very Sexy ربحات Scarlet وربحات هادي باش شي سمية معينة، وهادو كانت ربحة هادي ساعة حيدتها وربحات هادي Sugar Flower. وفي هادو Bombshell ربحات Passion و Seduction، وفي هادو ربحات Rose دو Bare. هادو ديال travel size كيكونوا تا هما زوينين. اللي déjà خديت وحده، هادي ما بقاتش كنا في الكبيرة، وهادي بحال هادي. دابا جيت عاود جربت عليهم كاملين، عجبني هذا وعجبني هذا اللون. المهم الاخر بحال هذا اللون راهو، كنقول واش البيج ولا هذا. دابا اش عجبني فيه الجيب من هان ومن هان، فيه هكا style ديالو زويون، تهز هكا وتهز بحال السلطة خفيفة. مشكلة مزيرينهم، ما عنديش كيفاش بديت نقيسهم. نعطيك راسي هو الاول عاد نمشي. هادو كيكونوا في بيدان بار وينين. شاورما تاني هادي ديال الدجاج عندهم زويونه. أوه. جديدة. هاد ChatGPT فعلا فكك الوحيد. التليفون ديالي فجأة بدا ليا تزوم، تزوم تزوم، واش كنقول تزوم؟ كيفاش تزوم؟ منين جات كتزوم منين؟ ChatGPT فعلا، ChatGPT فعلا فكك الوحيد. التليفون ديالي على فجأة ChatGPT فعلا فكك الوحيد. التليفون ديالي حتى زوم ليا ما بغاش يطلع. ChatGPT عن جد فكك الوحيد. التليفون ديالي حتى قال لي راسو زوما وكلا ورقت شي حاجة تزوما ليا الشاشة ديالته، ما بقيت عرفت ما ندير بها، فين نشعلو ما بقيت عرفت ما ندير به. دخلت للتليفون الاخر، المهم هذا اللي كنصور به، دخلت للاخر عندي التليفون الاخر كتبت فيه، شرحت لي situation، صورت لي التليفون، قال لي دير حاجة عادية، قال لي راه غير ضغطي على التليفون بثلاثة الصباع double click double tap وغادي يرجع صافي، ويرجع لي التليفون ديالي باش قدرت نصور لكم. المهم مشيت للبلاصه ديال Victoria's Secret. اخر حاجة كما لاحظتوا كنت بغيت ناخذ هذاك الرويح، كنت غناخذ 6 الوحدين بدل ال offre اللي كان هكا، كانوا déjà عندي 3 وبغيت نزيد 3 اخرين. ملي مشيت نحل هذاك يعني. يعني نبدل وحده وزدت اربعة اخرين. قال لك هكا ما بقاش ال offer ديال buy two get one for free. قلت لي شديروا؟ قلت لهم غير بدلوا لي هذيك وخليوا لي غير دوك الثلاثة الاولين وردوا لي فلوسي وصافي بركه. قلت لهم بركه، وبغيت ناخذ من عندهم، نزيد ناخذ من عندهم حتى حاجه. طلعوا لي الدم ومشيت ل Michael Kors، بدلت هذاك ال sac. حتى عاوتاني بقيت كندور ندور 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 ندور. راه وريتكم هذوك اللي شفت في الاخر، كنت حتى حيره بيناتهم واش اللي بيج ولا اللي blanc cassé. عرفتي بقيت حيره حيره حيره، دايخه دايخه. صافي انا نعدي هذاك اللي فيه البيج. ملي مشيت للكاشير كندور كنلقى واحد السويك فيه نيت هو ال blanc cassé، ولكن فيه واحد ال rose matché ليا مع ال bagage ديالي، يعني الباليزات ديالي، ماتشي ليا مع الباليزات ديالي اللي غادا نسافر بهم. فقلت صافي ما بقاش حيره، هذاك هو اللي غادا ناخذ. وها هو فيه ال rose من هنا ولكن باقي بالبلاستيكات، نحيدو من البلاستيك وتشوفوا. وفيه واحد السلسلة بالذهبي، لقيته بنفس ال size ديال الاخر اللي رجعت، لانه ال size ديالو كان عاجبني بزاف والشكل ديالو كان عاجبني بزاف، ولكن غير اللون ديالو اللي ما كانش عاجبني، وما لقيتش فيه بحال هاد ال design هذا بال blanc cassé ولا بالباج، لقيته غير بداك اللون brown ناصح. ف حتى كنت غادا خارجه وانا نلقى هادي، ولقيتها كاع في ال sale. الاخر كنت خايده ب 93 دولار، هذا لقيته ب كدا 60 دولار في clearance. قال لي راه ما يمكنش ترجعي، يعني لا وقعتي فيه شي مشكلة ما تقدرش ترجعي. قلت لهم انا متاكدة ما غاديش نرجعو، لانه عن جد عجبني، لا من ناحية اللون ولا من ناحية انه matché مع الباليزات ديالي اللي كنسافر بهم. قلت لي انا متاكدة ما نرجعوش. مشيت لواحد البلاصة ديال اكيرا، خديت هذا عجبني، عرفتي كتحير ما بين الوان مختلفه. فما قدرتش نبقى نصور لكم لانه صافي الوقت ما بقاش سمح ليا. مشيت ل Bed Bath Beyond، خديت شي ريحه لراجلي وخديت لولادي، دايرين buy 3 get 3 for free. خديت شي كريمات، شي هاد المول انا بغيتي تجيني كتوحلي فيه. ايوا صدقت راجعه بعنقتي راسك، عرفتي بقات عاوتاني. داك انا ما كنبغيش نجي in person، اللي كندخل شي بلاصة ما كنعرفش نحبس راسي. واش نتوما كيوقع لكم هكا؟ اونلاين كنعرف حتى كنحتاج شي حاجة كندخل كنتقدى اونلاين، داكشي انا كنتقدى اونلاين اكثر. يلا دابا نرجع لداري، صافي كريشه شبعات، نرجع لداري وعاد نشوف كيفاش نجمع البالز ديالي، انه ملي كيكون عندك السفر راه stress ديال باش تجمعي بالك. خلاص ملي كتكون سفر صغير تصير خصك بالز على قد القد، ما خصكش ديري البالز بزاف، خصك الكمية صغيره. الله يعاوني صاحبي. يلا حزر فزر في غادا نسافر.